تليفون رائع بينزل من شركة فيفو كعادتها في الوقت دوت من فيرجن الايكو. التليفون اللي معانا النهارده نستعرضه هو فيفو ايكو او اي كيو او زي ما انا بحب انطقه 10 برو او 10 برو. ابقوا معنا لاستعراض التليفون الرائع جدا بمواصفات غريبة وجديدة علينا وسعر تنافسي رائع في السوق. ابقوا معنا وشوفوا الحلقة دي لغاية اخرها لاستعراض التليفون الرائع فيفو ايكو او اي كيو او 10 برو. ابقوا معنا. اعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم واخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر التكنولوجيا والمعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. فيفو كعادتها من كل سنه بتطرح فيرجن الجديد من ايكو، او زي ما انا بفضل ان انا انطقها الاي كيو او. النهارده هنستعرض مع بعضينا التليفون الفيفو الاي كيو او 10 برو. التليفون ده يا جماعه جاي بمواصفات فعلا رائعه جدا، بطاريه قويه، شاشه جميله، والاهم من كل ده شاحن مع العلبه كبير جدا. هنستعرضه برضو لما نيجي ان شاء الله باذن الله في التفاصيل او مراجعه البطاريه بتاعه التليفون دوت في الحلقه دي. الحلقه دي برضو السعر بتاع التليفون ده لما هتسمعوه هتشوفوا العجب العجاب، هتلاقوا سعر غريب جدا. مش عارف هل السعر ده لسه ولا لا، لان التليفون ده اصلا خروجه للعالم هيبقى ان شاء الله باذن الله يوم 26 في المؤتمر بتاعهم 26 يوليو. التليفون ده بكل المقاييس قوي جدا، شاشه، بروسيسور، بطاريه، بكل المقاييس فعلا قوي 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 جدا زي ما هنستعرضه دلوقتي معانا او مع بعضينا. بس قبل ما ابتدي استعرضه زي كل مره مش هنسى اوصيكم ما تنسوناش سبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهرد عليك على طول. صندوق الوصف او صندوق ديسكريبشن اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينكات من جوميا وامازون. بصوا كده وخدوا فكره، هتلاقوا لينا معدات او كنا استخدمناها او عليها اوفر، ولو حبيتوا تشتروها يبقى اشتروها دعما للقناه. يلا بينا نبتدي نستعرض مع بعضينا التليفون او الفيرجن الجديد من شركة فيفو الايكو 10 برو او الاي كيو او 10 برو. يلا بينا. التليفون اعلن عنه في 19 يوليو 2022 وهيجي بتاريخ 26 يوليو 2022. ابعاد التليفون 164.9 في 75.5 في 9.5 ملم. وزن التليفون 215 و216 للفيرجن بتاع البي ام. التليفون ده مهيأ ان هو يركب له شريحتين، وطبقة الحماية بتاعته من نوع الكورنينج جوريلا جلاس 5. الفريم بتاعه من الالومنيوم والظهر من البلاستيك الشيك قوي. التليفون دوت بالنسبة للشاشة بتاعته الرائعة من نوع ال LT BO3 AMOLED مليار لون. ريفريش ريت او معدل التحديث بتاع الشاشه 120 هرتز. بيوصل النتس بتاعه من 500 ل 1000 نتس. بيدعم ال HDR 10 بلس، قوي جدا رائع. النتس فيه بيوصل ل 1500 نتس. مساحه الشاشه 6.78 انش 89.1%، مساحه كبيره فعلا. ريزولوشن الشاشه 1440 في 3200 بكسل بقوة بكسلات 518 بي بي اي او بكسل بير انش. التليفون دوت بالنسبة للاوبريتنج سيستم بتاعه او نظام التشغيل هيبقى اندرويد 12. بالنسبة للنسخة العالمية هتنزل بالواجهة فان تاتش 12. اما بالنسبة للنسخة اللي نازلة في الصين فهتنزل بالاورجين او اس اوشن الخاصة بدولة الصين. بالنسبة بقى للبروسيسور بتاعه اخر تحديث او اخر فيرجن من البروسيسور اللي هو من سناب دراجون كوالكوم سناب دراجون 8 بلس او 8 بلس الجيل الاول 4 نانومتر. زي ما احنا عارفين البروسيسور ده ثماني النواه او اوكتا كور. النواه الرئيسيه بقوه 3.19 جيجا هرتز كورتكس اكس 2 ده المسمى بتاعها. نيجي بالنسبه للثلاث انويه المتوسطه دي بقوه 2.75 جيجا هرتز كورتكس اي 710. اما الاربع انواع الموفره للطاقه
فبقوة 1.80 جيجا هرتز كورتكس A510. وحدة الرسوميات أو الجي بي يو مسمى أدرينو 730. التليفون للأسف ما بينزلش بيدعم كروت الميموري، ولكن الذاكرة اللي بتنزل فيه 256 جيجا بايت، أو فيرجن بينزل ب 512 جيجا بايت، ويقال في الإشاعات، هو لسه ما أعلنش إنه هينزل منه فيرجن 1 تيرا بايت، وده هنعرفه وقت النزول إن شاء الله بإذن الله. نيجي بالنسبة للرامات، بينزل نوعين من الرامات، 8 جيجا بايت رام، وبينزل 12 جيجا بايت رام مع ال 512. نيجي بالنسبة لنوع الذاكرة من نوع اليو اف اس 3.1 الفيرجن السادس. تصوير او كاميرات التصوير، 3 كاميرات في الظهر. كاميرا الرئيسية 50 ميجا بكسل، ودي العريضة، فتحة عدسة 1.9 بتدعم البي دي اي اف والجيمبال الاو اي اس او الثبات اثناء التصوير والاوتو فوكس. نيجي بالنسبة للكاميرا التليفوتو، دي ب 14.6 ميجا بكسل. انا اول مرة طبعا اسمع الرقم ده، ولكن انا هقوله زي ما هو موجود قدامي من موقع جي اس ام ارينا. فتحة عدسة 2.2 بيدعم تصوير او بيدعم البي دي اي اف والاو اي اس، اوبتيكال زوم 3 اكس. نيجي بالنسبة للكاميرا الالترا وايد 50 برضو ميجا بكسل 2.3، دي فتحة العدسة، وبيدعم البي دي اف والاي اف. فعلا الثلاث كاميرات قوية جدا. بالنسبة للفلاش هو دول ثنائي 2 يعني، ال اي دي فلاش، بيدعم تصوير اتش دي ار والبانوراما. الفيديو بيوصل التصوير فيه لغاية 8K بفريم 30 فريم بير سكند، وال 4K بفريمات 24 و30 و60 فريم بير سكند، قوي حتى كمان في التصوير كمان. نيجي بالنسبة للكاميرا السيلفي، فهي في المنتصف في الأعلى، دي بقوة 16 ميجا بكسل، فتحة عدسة 2.5 بتدعم تصوير اتش دي ار والبانوراما. تصوير الفيديو بتدعم 1080 بكسل بفريمات 30 فريم بير سكند. بالنسبة لللاود سبيكر فهو ستيريو، و2 سبيكر من الأسفل ومن الأعلى، وللأسف التليفون ما بيدعمش تركيب الجاك 3.5. نيجي بالنسبة لوحدات الكوميونيكيشن، الواي فاي بأحدث حاجة، البلوتوث بأحدث فيرجن 5.3، الجي بي اس دول باند مش تراي، الانفراريد طبعا موجود، والراديو مش موجود، اليو اس بي من نوع تايب سي 2.0. بالنسبة للبصمة فهتبقى أسفل الشاشة، بس الترا سونيك مش اوبتيكال، وطبعا بيدعم جميع السنسورز الموجودة في الفلاج شيب. نيجي بالنسبة للبطارية، بطارية قوية 4700 ملي أمبير، ومعاه فاست شارجنج، شاحن سريع 200 واط. متخيلين يا جماعة الرقم؟ شاحن 200 واط، أدابتور جاي معاه 200 واط، يعني بيشحن 100% في 10 دقايق بالظبط. الفاست تشارجنج الوايرلس اللي هو عن طريق الأشعة 50 واط، الريفيرس وايرلس 10 واط من نوع الباور ديليفري 3.0. بينزل لونين منه، البلاك اللي احنا شايفينه في الصور، والوايت المدعم من شركة بي ام دبليو، الام براندنج. التليفون دوت السعر اللي اعلن عنه مبدئيا 730 يورو لاقل نسخة اللي هي ال 256 8 جيجا بايت رام، يعني تقريبا بالمصري حوالي هيوصل ل 14000 جنيه قبل الضرايب والجمارك في مصر. الرقم ده طبعا على المواصفات اللي احنا شرحناها، بالشاحن السريع، بالبطارية، بالشاشة الرائعة، بنظام البروسيسور بأحدث حاجة، يعتبر رقم قليل جدا جنب الأسعار بتاعة الفلاج شيب من تليفونات سامسونج أو هواوي أو أبل أو أي تليفونات بنسمع عنها. لغاية ان احنا وصلنا لنهاية الحلقة، يا رب تكون الحلقة وفينا حقها. مش هنسى أوصيكم زي كل مرة، ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد عليكم على طول. صندوق الوصف اسفل الفيديو فيه لينكات من شركة جوميا وامازون، بصوا عليها وخدوا فكرة واشتروها دعما للقناة. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، والسلام عليكم.